السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قبل أي كلام صلى على النبي الأول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. إخواتنا وأخواتنا اللي رايحين يعملوا عمرة إن شاء الله بإذن الله، تمام. أول حاجة تخلي بالك منها في الفنادق، تمام، التكييف رقم واحد، تمام. لأن التكييفات بتبقى عالية، الأشخاص بتصحى من النوم تعبانة جدا، تمام، بتروح الحرم بيبقى عندها برد، بتنقل العدوى لغيرها ولغيرها من ناس كتير. ناس كتير جدا موجودة في الحرم من جميع أنحاء العالم، منهم ناس قرويين، منهم ناس يعني حياتهم بسيطة، فبالنسبة لهم التكييف ما بيبقاش حاجة معتادة بالنسبة لهم، فأول ما بيتعرضوا للتكييف فطبعا بيتعبوا ويجي لهم نزلة برد. ولما بيروحوا الحرم بيعدوا غيرهم وغيرهم من الناس اللي موجودين في الحرم، تمام. فأول حاجة هنعملها هنظبط التكييف قبل ما نخش الفندق أو ساعة ما نخش الفندق، تمام، لحد ما نيجي نمشي بالسلامة إن شاء الله. تاني حاجة وتحافظ عليها كويس جدا، الكمامة. الكمامة ديت حاجة مهمة جدا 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 في الحرم المكي، تمام، منعا لانتشار الأمراض ومنعا إنك تتصاب بفيروس أنت نفسك مش عارف الفيروس ده جاي منين ولا من أي حتة في العالم، لأن في أجسام مضادة للفيروس، تمام، مش حاسة بيه لكن جسمها حامل الفيروس. سيادتك أول ما بتتعرض ليه بتتعب وما تبقاش عارف حضرتك أنت عندك إيه، بس بيجي لك على هيئة برد، تمام. ده رقم واحد. ماشي. رقم اتنين، قبل ما بنلبس الإحرام بنستخدم حاجتين. أول حاجة، تمام، بنعطر جسمنا كويس جدا، تمام، بعطر يكون خالي من الكحول تماما، ما يبقاش فيه أي مواد كحولية، تمام. تمام. تاني حاجة بالنسبة للرجال أو النساء، تمام، بنستخدم الفوزلين عشان دوت بيعمل عملية ترطيب، لأن عملية العمرة بتبقى شاقة شوية مع الزحمة خصوصا ونسبة العرق والحر اللي موجودة، تمام، فبيعمل عملية عرق وبيعمل عملية التهابات، فبيخلي المعتمر يبقى متأزم أو مش قادر يكمل بقية مناسك العمرة وبيبقى تعبان جدا، تمام. فالفوزلين بيساعدوا على الحركة كويس، تمام، وبالتالي بيعمل العمرة بدون أي مشاكل. ربنا يا رب يتقبل منكم صالح الأعمال، وكل سنة وأنتم طيبين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.